السلام عليكم. النهارده جايين نتكلم عن موبايل الايفون 13 برو، واللي هنستعرض مع بعض جميع امكانيات ومواصفات الموبايل. بس يا ريت قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد. ويا ريت دعما منكم لينا ما تنساش اللايك، لان ده بيكون بمثابه حافز لينا اننا نستمر في نشر المزيد من الفيديوهات. شكرا لكم. سلسله ايفون الجديده اللي نزلت تحت اسم الايفون 13، اللي نازل منها 4 موبايلات: الايفون 13 ميني، والايفون 13، والايفون 13 برو، والايفون 13 برو ماكس. النهارده هنتكلم عن موبايل الايفون 13 برو. تصميم الظهر بيكون من الازاز مع فريم من الاستانلس. كمان وزن الموبايل بيكون 203 جرام. اما من حيث تصوير الفيديوهات وجودة التصوير لموبايل الايفون 13 برو، الموبايل هنا بيجي باربع كاميرات خلفيه، والاساسيه اللي بتكون بدقه 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.5. الموبايل هنا بيجي بمستشعر جديد علشان يديك تطوير افضل اثناء التصوير، مع دعم المثبت الميكانيكي اللي فعلا هتلاحظ ثبات في الصوره او تصوير الفيديو. اما الكاميرا التانية فبتكون بدقة 12 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.8، ودي هتكون مسؤولة عن خاصية الزوم، وبتقدر توصل معاك ل 3 اكس زوم مع دعم المثبت البصري ال OIS. فعلا هنا برضو بنشوف تاني كاميرا للموبايل الايفون 13 برو بتدعم المثبت. اداء الكاميرات او التصوير بيكون متميز جدا هنا للموبايل الايفون 13 برو. اما الكاميرا الثالثه فبتكون بدقه 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، ودي هتكون مسؤوله عن التصوير الواسع. اما الكاميرا الرابعه فبتيجي بدقه ال 3D، ودي اللي عشان تديك افضل عزل للبورتريه على الاطلاق. الكاميرا الاماميه بتكون بدقه 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2، مع الكاميرا الثانيه اللي بتكون بدقه ال 3D، واللي هتكون برضو مسؤوله عن العزل والبورتريه مع بصمه الوجه. الموبايل هنا بيصور فيديوهات بجوده ال 4K. فعلا اداء الكاميرات بيكون متميز جدا، وخصوصا مع المثبت الديناميكي وكمان المثبت البصري ال OIS هتقدر تاخد صور وفيديوهات ممتازه جدا لموبايل الايفون 13 برو. اصدار البلوتوث هنا بيكون 5.0 مع دعم الموبايل للصوت الاستيريو، واللي هيديك تجربه صوتيه ممتازه جدا اثناء مشاهده الفيديوهات او استخدام الالعاب. الموبايل هنا متميز جدا في استخدامك للألعاب مع المعالج ال A15 بايونيك، مع دقة التصنيع اللي بتوصل معاك ل 5 نانومتر. فعلا هنا أداء ال 5 نانومتر بيكون موفر معاك في الطاقة بشكل كبير جدا. كمان مع المعالج الرسومي اللي بيكون من نوع ابل GPU 5 كور بدقة التصنيع زي ما قلت لك ل 5 نانومتر. ال 5 نانومتر هنا هتديك أداء متميز جدا وتوفير في الطاقة أثناء استخدامك للألعاب. شركة ابل هنا صرحت بشكل رسمي بان المعالج الرسومي ده بيكون اقوى بنسبة 30%، واقوى في الاداء بنسبة 50% من المعالج ال A14 اللي كان موجود في ال 12 برو. نقدر نقول ان اداء المعالج ال A15 بايونيك بيكون قوي جدا، وفي نفس الوقت اقل في استهلاك البطارية. اما من حيث الشاشه هنا فاللي بتيجي من نوع سوبر ريتينيا XDR OLED، مع حجم الشاشه اللي بيوصل معاك ل 6.1 انش بدقه 1170 في 2532 بكسل بمعدل كثافه بكسلات 460 بكسل لكل بوصه. فعلا هنا الشاشة بتقدم تجربة عالية جدا من نسبة السطوع تحت أشعة الشمس، واللي هيخليك تقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل، لأن نسبة السطوع هنا بتوصل معاك ل 1200 نتس، واللي زي ما قلت لك هيخليك تقدر تشوف المحتوى بالكامل على الموبايل تحت أشعة الشمس. كمان مع معدل التحديث اللي بيوصل معاك ل 120 هرتز، واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا أثناء التصفح أو التنقل ما بين الأيقونات. كمان مع خاصية ال HDR10 اللي هتديك تجربة عالية جدا أثناء مشاهدة الفيديوهات. الموبايل هنا بيجي داعم لشبكات الجيل الثاني والثالث والرابع والخامس. كمان الموبايل بيكون مقاوم للمياه والغبار بشهادة ال IP68. بتقدر توصل بالموبايل لعمق 6 متر تحت المية ولمدة نص ساعة. البطارية هنا بتكون 3125 أمبير، اللي صرحت شركة أبل بأن البطارية بتفضل لفترة أطول لمدة ساعة ونص عن موبايل الآيفون 12 برو. البطارية هنا بتدعم الشحن السريع بقوة 20 واط، والشحن اللاسلكي بقدرة 15 واط. فعلا هنا البطارية ما بيكونش فيها أي مشاكل نهائيا. أخيرا وصلنا للمميزات والعيوب لموبايل الآيفون 13 برو. هنبدأ الأول من حيث المميزات للموبايل. أول ميزة إن الموبايل بيجي داعم لشبكات الجيل الخامس. تاني ميزة إن الموبايل بيكون مقاوم للمياه والغبار بمعمارية ال IP68. تالت ميزة وأهم ميزة وهي الأداء والمعالج، واللي هتلاحظه بشكل كبير جدا في الموبايل الآيفون 13 برو مع المعالج ال A15 بايونيك، واللي اتطور بشكل كبير جدا عن موبايل الآيفون 12 برو. اخر ميزه معانا وهي جوده الكاميرات اللي بتكون ممتازه جدا وما فيهاش اي مشاكل، وخصوصا كمان في تصوير الفيديو مع المثبت الديناميكي والمثبت البصري ال OIS.
اما من حيث عيوب الموبايل، فمن وجهة نظري اول عيب هو حجم النوتش اللي تقريبا قل 20%، مش بشكل كبير جدا هنا في موبايل الايفون 13 برو. تاني عيب هنا من حيث التصميم هنا من وجهة نظري ما فيهوش اي اختلاف نهائيا عن موبايل الايفون 12 برو. اخر عيب معانا بان مفيش اي تغيير من حيث قدرة شحن الموبايل 20 واط، والشاحن اللاسلكي بقدرة 15 واط. مع محتويات الموبايل بيجي كابل اليو اس بي من غير راس الشاحن. الموبايل بيجي باكتر من اصدار، الاصدار الاول بيكون 128 جيجا، والاصدار الثاني بيكون 256 جيجا، والاصدار الثالث بيكون 512 جيجا، والاصدار الرابع والاخير بيكون 1 تيرا. سعر النسخة ال 256 جيجا بيكون في فئة ال 25,000 جنيه. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد. ويا ريت دعما منكم لنا ما تنساش اللايك علشان ده بيكون بمثابة حافز اننا نستمر في نشر المزيد من الفيديوهات. شكرا لكم.